ندخل على نومر 6 فونيتك und Satzmelodie. فونيتك يعني صوتيات، Satzmelodie يعني لحن الجملة. hören und lesen Sie laut بيقول لك اسمع واقرا بصوت عالي. laut يعني صوت عالي. achten Sie achten يعني اعتني أو خلي بالك. achten Sie auf ولازم يجي معاها حرف الجر auf يعني خلي بالك. achten auf على. تمام. achten Sie auf die Satzmelodie خلي بالك من لحن الجملة. بصوا يا جماعة هنسمع دلوقتي الصوتيات وبعدين بقراها معاكم. تمام. Kapitel 1 Aufgabe 6 Phonetik Ich heiße Mario. Und du? Wie heißt du? Mein Name ist Lena. Wo wohnst du? Ich wohne in Madrid. خدت بالكم هم هنا بيقول لك ايش هايس ماريو، انا اسمي ماريو، واللحن بيبقى ايه لتحت يعني بيبقى زي ما تقول كده بيقفل الكلام. بعد كده und دو كده بيقول له بيسأله كده بيفتح كلام تاني معاه، فاللحن بيبقى ايه طالع لفوق. في هايست دو برضو اللحن طالع لفوق، طالع لفوق لان هو ايه يعني بيبتدي عايزه يبتدي الكلام، بيفتح معاه كلام. mein Name ist Lena فاللحن يبقى لحن الكلام بيبقى الواطي يعني لتحت، فكده يعني كأنها بتقفل الكلام. بعد كده wo wohnst du حضرتك ساكن فين، لحن الكلام بيبقى لفوق. بعد كده ich wohne in Madrid يعني لما بتقفل الكلام او بتقول اجابة وبتسكت لحن الكلام بيبقى واطي بيبقى لتحت، ولما بتفتح كلام مع حد زي und du او wie heißt du لحن الكلام بيبقى لفوق. انا مش شايف ان هي دي حاجة مهمة قوي، بس يعني هو بندرسها عشان هي تبع الكتاب يعني. تمام. هو بيقولك ميلودي ناخ اونتن، بيشرح لك السهم اللي تحت ده ميلودي ناخ اونتن يعني اللحن لتحت متجه لتحت يعني واطي، وميلودي ناخ اوبن يعني اللحن بيتجه للعالي يعني بيبقى صوت عالي يعني. تمام. Nummer 7 Partnerarbeit sich vorstellen. Partnerarbeit يعني عمل مشترك. sich vorstellen ده فعل قلنا قبل كده معناه انه يعرف نفسه، يعني هما اتنين شغالين مع بعض يعني Partnerarbeit يعني عمل مشترك وبيعرفوا نفسهم. بيقول لك هنا نومر A ergänzen Sie die Lücken أكمل الفراغات. ergänzen يعني أكمل، die Lücken يعني الفراغات. hören Sie danach die Lösungen وبعد كده بيقول لك اسمع الحل، يعني انت هنكمل الأول الفراغات دي مع بعض بعد كده نسمع الحل. هنا إيفا بتقول جوتن ونقط. دلوقتي ايه اللي هينفع مع كلمة جوتن من الكلمات دي؟ تبقى جوتن تاك نهارك سعيد، تبقى جوتن تاك. بعد كده ماين نقط است ايفا، هتبقى ماين ايه اللي هينفع هنا برضو مع الكلمات دي مع الجملة دي؟ تبقى ماين نامه اسمي يكون ايفا. بعد كده في بعد نقط دو هنا بتسأله اسمك ايه، فهنا ايه اللي الكلمة اللي هتنفع برضو مع الجملة دي؟ هنا دو يبقى هايسن لازم تتصرف مع دو زي ما قلت قبل كده فوق في نومر ب في Aufgabe نومر 5. wie heißt du تبقى هنا wie heißt du هنحط الفعل heißt اللي هو متصرف مع دو. بعدين ادواردو هيرد يقول لها نقط هايس ادواردو، هنا هايس متصرفة مع ايه؟ مع الضمير ايش زي ما قلت فوق برضو، المفروض هنا يبقى هنا نحط المفروض ايش. بعد كده ايفا هترد هتقول فو هي نقط دو ادواردو، هتبقى فو هي يعني هنا هو هنا بتسأله على ايه؟ بتسأله على المكان اللي هو جاي منه اللي هو بلده، فلازم نصرف الفعل مع دو. وانا قلت لكم قبل كده التركيبة دي بتبقى ازاي؟ تبقى فو هي مش هتبقى فونست ولا هتبقى، هي المفروض هتبقى كومست عشان هي بتسأله عن موطنه، فانت بتقرا اللي بعديها بتقول ايش كوما نقط شباني، ان هو كده بيجاوب بيقول انا منين، فانت هتقول المفروض woher kommst du kommst متصرفة مع الدو. بعد كده ادواردو هيرد يقول لها ich komme نقط سبانيان، وانا قلت لكم قبل كده التركيبة برضو اللي انت لما بتقول انت جاي منين او موطنك ايه، فانت هتقول ich komme هتحط حرف الجر ايه، لازم يجي حرف الجر ايه aus ich komme
ich komme aus Spanien. بعد كده بيقول لها und du، فإيفا هترد هتقول ich komme aus Deutschland، أنا من ألمانيا. ich wohne in Köln، أنا عايشة في مدينة كولن. und wo نقط du، فهي بتسأله برضو على ما هي سألته فوق إن على موطنه اللي هي فو هي كومز دو هنا، فبتقول له بقى دلوقتي انت ساكن فين. فو نقط دو هتبقى فو فونست دو، وفونست متصرفة مع دو، أين تسكن أنت. فإدواردو هيرد ويقول لها ich wohne in Sevilla، أنا أسكن في مدينة سيفيليا. اشمعنى إن؟ عشان مفيش أي كلمة من دولت هتنفع غير إن، فهو بيقول لها أنا عايش في سيفيليا. نسمع دلوقتي الأوديو مع بعض. Kapitel 1, Aufgabe 7. Partnerarbeit. Sich vorstellen. Guten Tag. Mein Name ist Eva. Wie heißt du? Ich heiße Eduardo. Woher kommst du, Eduardo? Ich komme aus Spanien. Und du? Ich komme aus Deutschland. Ich wohne in Köln. Und wo wohnst du? Ich wohne in Sevilla. بصوا يا جماعة، الحل بتاع الديالوج ده يعني لما تقابلك حاجة زي كده مثلا تحلها انت لوحدك وعايز تتأكد من الحل، ادخل على اللوزنج هيفت بتاع شبيكتوغم دويتش A1 وشوف رقم السؤال، او رقم السؤال كان 7، وادي الديالوج اهو قدامك محلول كله. تمام يا جماعة، يعني زي كده اهو جوتن تاج mein Name ist Eva wie heißt du كده يعني. تمام عشان انت لو عايز تتأكد من اجابتك. ندخل بقى على نومة ب spielen Sie Dialoge achten Sie auf die Satzmelodie. spielen Sie Dialoge يعني هي spielen، الفعل spielen معناه يلعب، وليه معنى تاني برضو اللي هو يمثل. هنا بيقولك مثل الديالوجات دي. وشبيلن برضو لما بتيجي مع آلات زي الجيتار أو حاجة معناها يعزف. ولما بتيجي مثلا مع الفوزبال اللي هي كرة القدم أو باسكت بال كده يعني معناها يلعب. تمام. spielen Sie Dialoge يعني مثل الديالوجات. achten Sie auf die Satzmelodie يعني خلي بالك من لحن الجملة. هو هنا تدريب بس على اللحن الجملة، يعني الأسئلة بتبقى اللحن طالع فيها والإجابة اللي هو يعني زي اللي أنا قلته لكم دوت اللي هو هنا ده فونيتك. ده تدريب يعني. هالو ممكن انت مثلا يعني هو انت المفروض هنا تجيب حد يعني تشتغل معانا او تتدرب معاه، او انت مثلا تتدرب مع محادثة وهمية مع نفسك. فهنا انت مثلا هتقول هالو ich bin احمد wie heißt du، بعد كده ترد تقول ich bin كذا ich bin ابراهيم مثلا. بعد كده تقول woher kommen Sie، او بصوا اللحن يعني يعني اللحن بيفتح معاك في الكلام. بعد كده يقول ich komme aus Ägypten und du. شوفوا اللحن بيقفل يعني. الكلام ده انا شايفه اللي هو مش اللي هو ليه لازمة قوي يعني، بس هو عادي يعني بندرسه عشان الكتاب يعني. ich komme aus مثلا المحلة. ich wohne in Kairo. wo wohnen Sie أو wo wohnst du، بعدين هتقول ich wohne in أي مكان بقى أنت عايش فيه يعني. تمام. ندخل على Seite Nummer 12 das Alphabet، الحروف الأبجدية. das Alphabet. hören Sie und lesen Sie laut. أنا هقرأ الحروف الأول بعدين أشغل لكم الأوديو نسمعه. A A B B C C. لاحظوا كده في الأول بتبقى فيه سنة تي كده خفيفة قبل ما تقول الحرف. تبقى تقول ازاي تسي تسي دي دي اي اي اف اف جي جي ها ها اي اي يوت يوت كا كا ال ال ام
M N N O O P P. لاحظوا كده الفرق، دي بتتنطق، دي بتتنطق ب ب زي ما بتقول لحد يا ب، لكن هنا بتتنطق ب ب. واخدين بالكو؟ كو كو ار او ار، يعني اللي يعجبك فيهم ممكن تقولها ار او ممكن تقول ار ار ار. اس اس تي تي او او فاو فاو في في اكس اكس ابسلون ابسلون زت زت. هنا بقى besondere Buchstaben besondere Buchstaben يعني حروف مخصوصة. الحروف ديت مش هتبقى موجودة غير في الألماني، يعني اللي انتوا شايفينها دي، والنقطتين دولت اللي بيبقوا فوق الحرف اسمهم umlaut umlaut a umlaut o umlaut u umlaut. هبقى اقول لكم على يعني هعمل فيديو مخصوص ليها بعد كده، بس مش دلوقتي يعني، تنطقوها ازاي يعني. ننطقها كده مع بعض. ا ا او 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 اس تست. الحرف ده اسمه اس تست، ده عبارة عن 2 اس زي ما قلت قبل كده. نسمع دلوقتي الاوديو. Kapitel 1, Aufgabe 8, das Alphabet. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Besondere Buchstaben Ä, Ö, Ü, S, Z.